شنو؟ لا، لهنا وكافي، لهنا واحترم روحك احسن لك، زين؟ لا فك. لمياء. الراس ما قاعد تجيب هالاسماء، انت خسرت. ايش يا هودي، نلعب؟ اي يلا. نلعب. يلا. شو تلعبين؟ نلعب ارقام من الواحد للمليار، واللي شنو؟ يخسر واحد ينحكم. مليون شنو؟ خش. وعليكم واحب السلام. احب اتفل على ناس ببالي. ايه، تابع واشرب تتن، تابع واشرب تتن، اشرب تتن، يلا. يلا سجاد، شو نلعب؟ اسماء. ها؟ اسماء، بس الاغاني نصية. okay. نبغى عرس عرس. يلا. okay، نلعب عرس عرس. شنو غاثك؟ يلا. ارقام؟ لا، اسماء، اسماء، ما خاينك والله، لا تخافين، يلا. يلا، شو نلعب؟ صحيح انا سكتت بس حوب تتأتيك. اسماء. عباس تعرف بالحلف يسطر. ميونسة قلبي، ليش ضايجة؟ يلا اسماء، okay. ليش سلامتك في ريال، يلا. ها؟ شهد. ها؟ يلا، إيه، نلعب اسماء، قلت شهد. شهد، داني. داني. Okay. مرحب حمود. داني، ياسمين. نور. نور، رياض. شنو؟ عليكم السلام عبود، رياض. رياض. ضياء. احمد. دارين. شنو؟ دارين. دارين. واحد. اثنين. نيماس، نيماس يعني. ثلاثة. نيماس، نيماس، شنو ثلاثة؟ ماس، سامر. سامر، رحيم. مريم. مريم. واحد. ميناس. ميناس. ميناس، ميناس. سامي. سامي، زيد. شنو؟ واحد. شنو؟ اثنين. ما سمعت. يزيد، واحد، اثنين. يزيد. يزيد، يزيد، سمعت كل زين. اثنين، ثلاثة. ديما. أربعة. سجاد خرب، نور فدا قلبك عبودي. ديما. اي. هاشم. مرام. مرام، محمد. دلال. دلال تكرر. ما تكرر دلال، دالي قلت. دلال، ليالي. ليالي. ليان. لا، انا قلت ليالي، ليان منين جبتيها؟ ليالي، اي. واحد، اثنين، ثلاثة. ياسر. أربعة، ياسر، رحيم. حيم، مروان. مروان بن نون، مروان. نصير، نصير. رامي. رامي. رحيم تكرر. يليس. لا، انت خسرت. لا اخي، ما في شيء. ما تكرر رحيم، عم على كيفك. رحيم شنو يتكرر؟ يمتى قلنا رحيم احنا؟ يمتى قلنا رحيم؟ اوقفي، شنو يتكرر؟ انت قلت رحيم مرتين. وجع، ما قلت رحيم مرتين عيني. يلا okay. او توني اللي فضت رحيم. يلا. ما okay، نسوي يلا. بال comment، خليك وياي. يلا. شنو قلت اخر اسم؟ ها؟ شنو اخر اسم قلتي؟ نسيت. قبر لفت والله. اوقف، خل اتذكر. يعني خسرتي، شنو فنطك؟ ياسر، ياسر، ياسر. ياسر، ياسر، okay. ريناد. شنو؟ ريناد. وين جبت هاي ريران؟ ريران ما ادري، ريران مش اسمه. ريناد معروفة. شنو؟ ويانا واحدة اسمها ريناد، ويانا واحدة اسمها ريناد. رينات، انا ما سامعه رينات، هذا الاسم شنو رينات؟ انت ما سامعة، بس اسم موجود. تارا. شنو؟ تارا. تارة. واحد. هلال. اثنين. هلال، هلال. هلال. لما. لما. فتح قلبك نوارة انت النور. واحد. لما. اثنين، ثلاثة. اشك. شنو؟ اشك، اشك. شنو اشك؟ اشك، شنو الاشك؟ اسم تركي. انا ما علي بتركيا اني. أنا لسه شنو معنى تركي؟ اسم عراقي تردين بالالف؟ اي، اشك، من جبت هذا؟ اسم اشك. اشك موجود والله، اسم معروف، يعني هو على لا، انت المستوى. خسرت، انت خسرت السجاد، خسرت. شنو يلا. خسرت؟ تعال. يلا يلا يلا، ننفذ الحكم. انمار، اوقف وقفي. انمار، ما تردين اشك؟ انمار. انمار. ايه. روان. هذا احسن. روان. واحد. روان. اثنين. نلي. ثلاثة. نلي، نلي. شو اسمها؟ نلي. نلي، اي. اي. نلي. واحد، اثنين. يسار. ثلاثة. يسار. يسار تكرر. لا، ما قلنا يسار. يسار، يسار. رباب. باب. واحد. باب. اثنين، ثلاثة. بان. أربعة، خمسة، خسرتي. بان. قلنا بان، شنو قبل ما تقول خمسة. بان، okay. إيه. بان، بان. نمير. شنو؟ نمير. نمير. ايه. رولا. مو نمير، نهاوند. خوش، بعد ايش تردين؟ رولا. لك رولا. واحد، اثنين. رولا. ثلاثة. امجاد، امجاد، امجاد. أمجاد. واحد، اثنين. ثلاثة. أربعة. داني، داني. خمسة، خمسة، خسرتي. شنو ناني؟ منين جبتي ناني؟ وين اكو واحد اسمه ناني؟ داني، شنو من اكو اسمه داني؟ لا عين، لا. انت خسرت، انت كررت اصلا نمير. ما كررت، لا، ما كررت نمير. أنت اصلا خسرت. نمير اول ما، والله العظيم نمير ما مكرر اصلا. خوش. اني فزت والشغله عليك. الثانيه من اني الساعه فزت عليك، اني من فزت. الساعه اني لا. فزت. شنو فزت عليك؟ عامر اسكت، ترى ما صار حبد لك guess. تشبي تشبي. زين، يلا. انا انت خسرت. خسرت. شنو نمير؟ ما قلته اصلا، اول مره اقوله. من الساعه قلت لك على اشك، قلت لي اشك لا، هذا اسم تركي ما اريده. ناني، ناني هم اسم. داني شنو؟ اسم مو داني اسم. مو اسم عربي. داني، داني شنو؟ داني، داني، داني مو اسم، مو عربي. لا، داني اسم عربي، شنو داني؟ عليكم الله، ماكو اسم ها؟ داني عربي؟ داني مو عربي. هسه ما علي، انت خسرت. قوم قوم، يلا قوم نفذ شنو الحكم. خسرت؟ بسرعة، قوم نفذ حبيبي تسبي. الحكم. خسرت شنو؟ والله قوم ما نفذ خسرت، لو الحكم. تموتين، والله لو بعد ما تموتين. العب وياك، لو تموت بعد ما العب وياك يا مزاغوتشي. مو مزاغلت كان، انت تزغلين. يلا امشي امشي، يلا. لا والله، يعني قوتك يعني. زاغل علي. لا والله. شوف. هذا اسمه داني. اسم داني. يلا نفذ الحكم. والله شباب، انا غلطت، مو لازم ننفذ الحكم، صح؟ داني، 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 نكمل، okay، داني. no، no. داني. no. نكمل. no. يونس، شنو no؟ no، خبي تشبي، no، no، شنو no؟ شنو يونس؟ يونس، ايه. خسرت. تبين شنو نكمل؟ داني؟ شنو يونس؟ شو؟ طيب بس اعطيني سجاد. يونس. يابا، داني. يونس. نهايته يا. سعد، سعد. يونس. سعد. يونس، سعد. اي. دمير. واحد. دمير، دمير. اثنين. ها؟ دمير، دمير. دمير، شنو هاي؟ شنو هاي؟ اسم، شنو اسم وين هاي؟ اكو دمير؟ هاي اسم. من جبت دمير؟ اول مره اسمع اسم اكو دمير بحياتي. داهود، داهود. داود مكرر. مو داوود، داهود، داهود، ركز. داهود؟ بالاسم داهود، اي، داهود. هاي وين اكو داوود؟ انا سامع ماكو داهود. اكو داهود. اكو كذب علي. اي اكو داهود والله، هاي اسامي موجوده، خافت يعني ما مطلع على الاسامي. اي اكو كذا كذا تقول اكو اسم اي داهود اسم سعودي هم. عليكم السلام. ولد صديق. مرتي. واحد. يلا داهود داهود. ثلاثة، اي واحد، اثنين، ثلاثة. دانيال. أربعة، خمسة، شنو؟ دانيال. دانيال. اي. دانيال. دانيال. لويس. شنو؟ لا لهنا وكافي، لهنا واحترم روحك احسن لك. زين لا فكني خلاص، ما قاعد تجيب هالاسماء، انت خسرت. لمياء لمياء. واحد، اثنين، عبرنا. لمياء. مو على هذا الاسم. لمياء. سجاد. لمياء. خسرت. والله. تلح. والله ما سجاد. خسرت. خسرت، كافي تلح، يلا. والله ما قوم ناخذ الحكم. خسرت. اي والله هاي وقفة. هاي ابد ما تنبلع. اسمع اسمع. زين، خسر السجاد. لمياء، ما تدري لبيس لمياء. شفت هذا الاسم. والله قوة اكو، والله والله اكو اللبيس بتاع بيس. بحياتي ما سمعت هيك اسم، من اخترعته ما ادري. قوم نفذ الحكم، قوم. والله اكو، والله اكو. سجاد. خوش. سجاد. لبيس ما سامع شوف، بيه؟ شوف. لا. لا. اشوفك لا. لويس. تشوفيني. ما سامع بيه بحياتي يعني. ما سامع بيه؟ لمياء، لمياء، اكو واحد ما سامع بيه؟ ماكو، خسرت. شنو بعد؟ شنو طلابه؟ شنو خسرت؟ يعني تدري خسرني قوة مثلا؟ شنو؟ باوع. خسرني قوة انت مثلا؟ شنو؟ باوع، خسرت لو لا؟ نفذ الحكم لو لا؟ ترى سد بوجهك. سبعيني سبعيني، سدي عادي، سدي بوجهي، سدي هذا بوجهي. عقابك، وما صعدك guest. شنو؟ يوم واحد من الباكر لو تنفذ الحكم لو لا. اسد بوجهك وما صعدك guest. تسبح هاي الحين؟ كلام الشباب. طيب شو اسبح الحين؟ شو انا بيا خير بسبح. بابا لبيس ما قبلت بيه لمياء. عفوا قبيس. عادي. مدري ترى سامي لبيس كل مدري شوي. شو اسمه هذا الاسم، اخترعته من قلبك. اسمع. مو اختراع، لا موجود، لبيس بن عبيس هذا صحابي. وانا ايش علي؟ انا وين قاعد امشي؟ والله. سجاد، تنفذ الحكم لو لا؟ لمياء يا نفذ حكم، وانا ما الحكم لو خسران لا؟ حتى. سجاد. انا ما خسران. تنفذ الحكم. استغفر الله يا الله، شهاد شنو؟ هاش بيكم؟ تعالوا. شهاد سجاد. اسمع سجاد، سحقت اسمك. جيب لا ضحكي كافي. بتريلي، اسمع. إي عادي ما يخالف. تنفذ سمعت. الحكم ولا لا؟ شنو الحكم؟ والله خلينا نسمعه. الحكم تروح تجيب حمرة من أمك مثل هذا اللون. زين، ولو ما بتوفي شلون؟ هذا اللون، يلا. حمرة بسرعة. ماكو، ما عندنا والله، ما عندنا حمرة بالبيت اصلا. شنو أمك ما تخلي حمرة؟ لا والله ما تخلي حمرة اصلا. okay. امي شايفتها؟ امي كبيرة يعني، مو مال حمرة. okay، عوف الحمرة. سجاد، قوم جيب ربطة وغمض عيونك وامشي مدة دقيقتين يعني. لا ما مدة اقدر. تخلي التليفون على الشرباية مدة دقيقتين، إذا كمشت التليفون تفوز. غيره. هذا واحد، هذا الثاني إنه حمرة. بس والله انا ما خسران. اسمعني. والله لبيس إذا موجود. حمراء والله لبيس موجود. اسمعني. بعد والله العظيم لبيس موجود، لبيس بن عبيس معروف. اسمع ابو كوبيس، اسمع. إيه. حمرة قلت لي ما عندنا، قلت لك تشد ما عندنا. عيونك وتذب التليفون وتدور غيره. عليه مدة 3 دقائق، قلت لي غير. غيره. ثالث واحد. شهد شهد شهد، ترى انا مو حالي حال الغربة يعني، خلي ببالك. هذا حكم، ما لك دخل. اني خلا طلع حرقة الله بالحكم اللي سووه بيه، خلا طلع بيك شوية بطل غلطتك. شهد شهد، بس خلي ببالك على طار العلق. عوفد عليك هسه. على طارية يعني، بس لا تنسيني. اسمعني. إيه، لا تنسيني يعني، ايه. سجاد. احكي، قولي. اول حكم قلت لك حمرة، ثاني حكم قلت لك شد عيونك، ثالث حكم قلت لك 7 مرات تقوم وتقعد. على السريع. هاي عوفيه، هاي عوفيه، لان انا لحد هسه ما اقدر اقعد. اختار واحد، اختار واحد، اختار واحد. ما اختار ولا واحد معتن، شوفوا ضحكم اسهل. okay، يلا تشاو سجاد، bye bye، ماكو guest. bye bye. بعد. okay.